أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. الله أحسنت زينت ما شاء الله. لا فإذا ما شاء الله. حلاوة تلاوة مكبرة القلوب. سمع
تلاوة حلاوة. يوم يتذكر الإنسان ما سعى. وبرزت الجحيم لمن يهده. يوم يتذكر الإنسان ما سعى. وبرزت الجحيم لمن يرى. حلاوة تلاوة جذابة. أحسنت. ما شاء الله. تكبير تكبير. يسألونك عن الساعة أيان مرسيها. فيما أنت من ذكرها إلى ربك فيما أنت من ذكرها إلى ربك تلاوة جذابة. تلاوة محركة القلوب. أحسنت زينت من شامه على الزمان. الله أكبر. سبحانك يا رب. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحيها. الله
بسم الله الرحمن الرحيم فلينظر الإنسان مما خلق من يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر تكبير الله تلاوة مبكية تلاوة خاشعة الله الله اللهم زيدا إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا الله فمهل الكافرين فمن